اهلا بيكم فيديو جديد. معاكم عمرو عماد، وده الفيديو اللي هيدخلني في مشاكل مع كل الناس او مع ناس كتير قوي، بالاخص الناس بتاعت امسفيت، لاني بصراحه ناوي اطلع اقول رايي في كل من البوب 3 اس والبوب 3 ار. بص، انا هشرح لك الاثنين مع بعض. انا بصراحه ما كنتش ناوي اشرح الاثنين مع بعض، بس هشرح الاثنين مع بعض لسبب لان الاثنين مش مختلفين عن بعض غير في حاجات بسيطه جدا. لكن خليني اقول لك باختصار اللي انا ليه بقول لك ما تشتريش الساعه دي. الساعه دي نازله بسعر 2700 جنيه، تقريبا 54 دولار. هكتب لك في صندوق الوصف تحت السعر بتاعها في وقت تصوير الفيديو. تمام. طيب، اول حاجه نتكلم عن الشكل والمواصفات. اولا هي دي الساعه البوب 3 اس ودي البوب 3 ار. انا بس عشان كنت بجرب دي، بعد كده جربت دي عشان اشوف يعني ايه المواصفات بتاعتها، واشوف فعلا اكيوريت زي ما بيقولوا والكلام ده ولا لا. خليني الاول ابدا لك بالمزايا، وبعد كده بعد ما نخلص المزايا نبدا بقى اقول لك ليه ما تشتريش الساعه دي. زي ما انت شفت كده في الريل، احنا بنعمل انبوكسنج، وبصراحه ما توقعتش ان الاقي معاها غير الشاحن بس. يعني جوه الانبوكسنج جوه العلبه بتاعت كل من الساعه ومعاها الشاحن بس والكتالوج. طب استراب، يعني استراب كمان. طيب ده كومنت، يعني مش هعتبره عيب، بس خلينا نخش في المزايا. اول حاجه الساعتين زي بعض، الساعتين تقريبا حجم الشاشه بس هو اللي مختلف، وتفاصيل بسيطه جدا لا تذكر. طب يا سيدي اهم دول شكل الساعتين. تمام. اول حاجه الساعتين بيقدروا يعملوا مكالمات واتصال مباشر، وبيحفظوا لحد 10 اسماء فقط. تمام. طيب يعني ما فيهاش لوج. يقدر يقعد مثلا يفتح لك لوج زي واوي مثلا. ساعات الواوي يديك لوج تقدر تتصل او تعمل سيف لعدد اكبر من الارقام. لا، الاثنين بيعملوا سيف. الماكس بتاعهم 10 اسماء بس. بيجوا الاثنين بشاشه امولود اتش دي. طبعا الراوند بتيجي اتش دي 1 علامه 4 3. تمام. والسكوير بتاعتها بتيجي اتش دي 1 علامه 94. الاثنين في قرايه الرسائل باللغه العربيه ممتازه، والكلام واضح الى حد ما. فيهم التمبر جلاس في الاثنين، بالذات في الكيرفت دي. تمام. بيخلي الساعه تتحمي شويه من الخدش ومن الصدمات. يعني بص ما يحصلهاش حاجه. ده على جنب الترابيزه كده، مش جامد. هي مش ضد الكسر، هي ضد الخدش والصدمات البسيطه الاثنين. ورغم كل المزايا الحلوه دي، انا هقول لك ليه انا معترض على الساعه دي، ليه بقول لك ما تجيبهاش. تمام. مع الاستخدام بتاعها فعلا البطاريه بتاعتها بتقعد معاك لحد 12 يوم، ويمكن اكتر على حسب الاستخدام بتاعك. بطاريه بتقعد 12 يوم مجرد تشحنها ساعه واحده بس. طيب الساعه فيها ايه بقى يا سيدي؟ بتقيس الستبس اكيوريت جدا، مفيش مشكله. بتقيس الهارت ريت، الويزرد، بتقيس سليب مونيتور، وطبعا الابلكيشن بتاعها مميز شويه. طيب يعني هي فيها كل الاستخدامات اللي انت ممكن تكون عطلان فيها. يعني بديك بس سبيكس قبل ما اخش في الشرح بتاعها. هي فيها كل المواصفات اللي ممكن تبقى انت محتاجها. هتلاقيها بتقيس الطقس عادي، بتقيس الاون ديسبلاي فيها، هتلاقي فيها ميوزك كنترول، هتلاقي فيها شويه حاجات. اللي عاجبني فيها شويه ان هي فيها سيري اسيست، وكمان فيها فويس اسيست. يعني انت مباشره من الساعه ممكن تديها اوردر تنفذ الاوردر بتاعك. تقول مثلا كول احمد، لو انت مسجل احمد، كول علي، على حسب الاسم انت مسجله هي الساعه تشتغل معاك. طيب خلينا بقى نتكلم عن التفصيله بتاعتها واحده واحده. اول حاجه بالنسبه للساعه المدوره دي، احنا قلنا السبيكس وقلنا مساحه كل واحده فيهم. واحد علامه 9.4 اتش دي اموليد. انا الكونسيرن بتاعي الساعه فقيره قوي، بتفكرني بالايمي لاب. لو الناس فاكره من ايام الدبليو 12 انا كنت عامل فيديو، والدبليو 01 الايمي لاب نفس الشكل نفس الشكل. طب انا ليه معترض على الساعه دي؟ انا هحكي لك برضو، يعني اقول لك ليه معترض عشان يبقى ايه الموضوع واضح، وبعد كده هقول لك جوه المواصفات. 2700 جنيه دول دلوقتي يجيبوا لي ساعه زي الديفيا. طبعا مش بقارن براند، لان براند طبعا الساعات دي هتكسب. يجيبوا لي ساعه زي الديفيا فيها ان اف سي، فيها ان اف سي مش موجود، او بنفس السعر ويمكن اقل كمان. هتجيب لي ساعه زي الايمي لاب، اروح اجيب الايمي لاب، اروح اجيب الكوسبيت، اجيب الكي اس ميني، اجيب لو هي ست تجيب لورا بنفس السعر ب 2600 2700. الساعه خفيفه، كواليتي باين ان هو ضعيف، بالذات في الساعه المربعه دي الكيرفت دي. بص فريم معدني بس معدن تحس ان هو رديء شويه. يعني انا برضو احاول في الشرح اوري لك على قد ما اقدر، بس حاسس ان هو بدائي، يعني مش مريح. مش دي اللي ادفع فيها 2700 جنيه. انا شايف ان توب الساعه دي 2000 جنيه. 2000 جنيه الساعه دي كانت عملت زي البوب 3 الاولانيه، كانت كسرت الدنيا. ولا اس ولا ار بقى، لا كانت ب 2000 جنيه. ده برايس انا شايف ان هو كويس جدا. واناشد الناس، انا عارف طبعا الناس هتزعل مني، ناس كتير جدا في موضوع امسفيت ده، لكن انا بقول رايي صراحه. يعني انا مش تحت اي بند انا هقول تضليل. انا بما يرضي الله انا شايف الساعه دي انا ما ادفعش فيها 2700 جنيه حقيقي. يعني لو نزل سعرها شويه على المواصفات بتاعتها. طيب نتكلم بقى عن الساعه من جوه. لو شديت الستاره بتاعت الاشعارات هتلاقي هنا السيتنج، هتلاقي هنا الاضاءه، تقدر تعلي وتوطي الاضاءه. هنا الاون ديسبلاي،
السيتر مود، البلوتوث، تمام، من تحت الرسائل بتاعتك، ماشي. هنا الاكتيف ديت اللي انت عملتها، الهارت ريت، بس الحمد لله انا ماسح كله، نيو ريكوردز، الاكسجين، لو عايز تضيف حاجه، ميوزك كنترول، فويس اسيست. هنا بقى تاب ذا فويس بيل تو اسك اجين، اهو مثلا لو انا رابط الساعه بالموبايل هيديني الكلام ده. فبقول لك ايه، الماتيريال بتاعتها حاسس ان هي فقيره. طب الثانيه، بص شويه المربعه انا عجباني يعني الى حد ما، رغم ان هي بقول لك الفريم بتاعها من الجنب رديء. بص الشاشه بتبصم، بص هنا ستيبس، الكالوريز، الكيلومترز اللي انا مشيتها، تمام. هنا بيقول لك الهارت ريت، سليب مونيتور، بص اكسجين، بلاد اكسجين، الويزرد، ميوزك كنترول برضو من هنا لو دوست على الزرار ده سليب، ورك اوت ريكوردز، والمسج. بص كل الحاجات دي انا بالنسبه لي فايند ماي فون، وفيها شويه جيمز، فيها سكيورتي، وده برضو حاجه لطيفه. بس انا مشكلتي مع الساعه دي ان هي قيمتها مش مساويه ال 2000 جنيه بتوعها خالص، او ال 2700 جنيه. برضو نفس السبيكس هنا من فوق، الحروف باينه الى حد ما، شكلها الى حد ما. انا هلبس لك الاثنين اهم يا سيدي، واحكم انت بنفسك، لاكون انا مفتري. انا عارف طبعا ناس في الكومنت تقعد تقول لي لا جربت الساعه ممتازه. ما بقولش الساعه وحشه، الساعه هايله ب 2000 جنيه، الساعه دي هايله ب 2000 جنيه، ما ادفعش فيها 2700 جنيه. 2700 جنيه يا جماعه، طب ما انا ازود واروح اجيب حاجه هواوي، يعني اجيب ساعه هواوي بقى، يعني ازود شويه 1000 جنيه كمان ب 4000، اجيب اس اي، اجيب فيت 3. يعني عارف فيت 3 اغلى، بس يعني ده شكل الساعتين. طبعا ده رايي انا الشخصي، لا يضيف للبراند شيء، ولكن انت تقدر تحكم بنفسك، تقول لا اجيب الساعه، لا ما اجيبهاش، بعد ما تشوف الفيديو وتشوف انا ليه بررت وليه قلت انا ليه ببيعها او ليه انا ما اشتريهاش بالسعر ده. بس كده، لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير عشان نشوف كل الفيديوهات اللي جايه. باي باي.